بسم الله الرحمن الرحيم. محبينا مستمعينا الكرام، طبتم وطابت اوقاتكم بكل خير اينما كنتم واينما تواجدتم على جامعة ارضية الميدان، هنا في هذا الكرنفال الرياضي الكبير اللي تحتضن الجامعة الاسلامية بالمدينة المنورة. هنا المباراة الافتتاحية ما بين اليوم نحن في هذه الأرض المباركة في الشهر المبارك نشهد افتتاح بطولة عالمية في الجامعة الإسلامية. هذه الجامعة التي تحتضن طلاب من جميع أنحاء العالم تقريبا يشارك في هذه البطولة أكثر من تقريبا 60 إلى 64 فريقا يمثلون بلدانهم. هذا التجمع الكبير الذي نشهده اليوم حقيقة مثال للأنشطة الطلابية غير الصفية والرياضية على وجه التحديد، التي حقيقة يدعمها الاتحاد الرياضي للجامعات السعودية، وهي تدخل ضمن الأنشطة التي تحقق أهداف رؤية المملكة المرتبطة بالنشاط الرياضي والنشاط البدني.